أنا أقرأ برواية حفص عن عاصم الكوفي من طريق أبي الحسن الهاشمي عن أبي محمد عبيد بن صباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. ما شاء الله. فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله. ما شاء الله. أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا
وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله. سبحان الله. سبحان الله. أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ما شاء الله. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. قرأ به الشاطبي على النفزي وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني. قرأ الداني به على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون وقرأ على أبي الحسن الهاشمي وقرأ على الأشناني وقرأ على أبي محمد عبيد بن صباح وقرأ على حفص وقرأ على عاصم الكوفي رحمه الله تعالى. माशाअल्लाह वो माइक हमारे ताबे रहेगा, वो हो तो लो, वो ठीक रहेगा, ये हुक्का है। माशाअल्लाह मोहतरम सामिईन, आप अभी अज़ीज़ यूसुफ वेस्मा सल्लमहु मुतालिम दर्जे अरबी अव्वल से तिलावत कलाम पाक सुन रहे थे। जिस हिम्मत व जुर्अत और जिस एतमाद व बेबाकी के साथ इन्होंने क़िराअत पेश की, उसको देखकर कहीं से महसूस ही नहीं होता था कि लजना के मुसाबक़े में ये उनकी पहली क़िराअत है। बेशक अज़ीज़ मौसूब मुबारकबाद के लायक हैं और उम्मीद करते हैं कि मशक़ में मुदावत के ज़रिए रोज़ बरोज़ इस फंदे शरीफ में उरूज के ज़ीने तय करते जाएंगे।